بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين يا جماعة. خلاص الابواب المدارس على الابواب، ما عادش وقت، خلاص الاسبوع الجاي. يا رب كده يقعد عليكم بخير يا رب. كل سنة وانتم طيبين برضو بمناسبة المولد النبوي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. النهارده بقى ايه، عايزه اوريكم كده شويه مشتريات بسيطه جبتها للمدارس. طبعا مش كل المشتريات والله، في حاجات انا لان الحاجات دي انا جايباها على كذا مره، ففي حاجات استعملناها وحاجات العيال طلعوها وكلام من ده. بس انا عايزه اقول لكم انا اتصدمت من الاسعار. يعني اي نعم الفيديوهات دي ملهاش اي 30 لازمه خالص. انا عن نفسي ما بحبش الفيديوهات اللي من النوع ده اصلا، بس اذا ربما حد مثلا عايز ياخد فكرة عن الاسعار او حاجة. بصوا بقى الاسعار بجد يعني راحت في كوكب تاني خالص. الشنط والكوتشيات والحاجات، انا عايزه اقول لكم الشنط دي مفيش حاجه اقل من 300. يعني الشنطه دي كانت اقل شنطه انا جايباها، اللي انا وريتها لكم البنفسجيه دي كانت ب 300 جنيه مقفوله. اقل من كده مفيش، في اعلى من كده بقى 400 و450 و480. يعني ايه كده اللهم لا حرج يعني. الكوتشيات دي كانت بتاعت يارا وياسمين. الكوتشي من دول كان على 350 برضو بالعافيه. يعني انا بحب افصل شويه، والله العظيم بالعافيه. الاتنين على 700 جنيه بالعافيه. شوفوا لما انت بتبقي خارجه تجيبي كوتشيين مثلا لعيالك، كوتشيين ب 700 جنيه وهيفوت 300 جنيه مثلا من الألف. لو انت مثلا معاكي 1000 جنيه، طبعا 1000 جنيه ما عادش يعمل حاجه في اليومين دول خالص. اللي هو انت خارجه جبتي كوتشين وجيتي بال1000 جنيه مقفوله، يعني حاجه والله يعني ربنا يرحمنا يا رب. دي برضو بلوزه بتاعت ياسمين بتاعت المدرسه. البلوزه دي كانت ب 300، ب 395 او ب 295 حاجه من كده يعني. اللهم صل على النبي. ودي الازازه بتاعتها كانت ب 25 جنيه. انا بحاول افتكر الاسعار طبعا. يعني ايه الاسعار بتبقى متفاوته من قريه لقريه ومن محافظه لمحافظه ومن بلد لبلد، بس عامه هي الاسعار كلها بصوا هوب هوب خالص يعني. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. والله العظيم انا عايزه اقول لكم حرفيا يمكن شويه الحاجات اللي انتم شايفينها دي حاجات بسيطه وحاجات على القد بالظبط، اللي هو الحاجات المهمه بالظبط. انا مش عايزه اقول لكم مثلا دخلنا في 10000 جنيه والله العظيم. يعني انا مش عارفه بصراحه، ربنا يكون في عوننا اقسم بالله. ده الدريل ده بتاع يارا راحه ثانوي، فالزي بتاعهم كحلي. فالدريل ده كحلي ده كان بكام؟ ب 270. ده كان محل عامل عروض يعني وكده. عشان خاطر بس ادخل المدارس وانه ما عادش وقت خلاص على المدارس وكده، فبايعه ب 270. لكن انا سالت عليه في كذا محل تاني. في واحد قال لي 350، هو بالظبط نفس الدريل ونفس كل حاجه. واحد قال لي ب 350 وواحد قال لي ب 395. فطبعا ده انا سبته وده سبته برضو لما لقيت الاسعار قوي كده. فقلت لها ايه، طب بس تعالى نلف شويه. مش اول محل كده تدخلوه اول سعر تشوفوه كده، لا لفوا برضو. فلما لفيت وكده لقيت بقى المحل ده بيبيعه ب 270. يعني ده كان لقطة اساسا. والبليزر اللي تحته ده كان ولا اسمه ايه، هو الشميز ده مش بليزر. يعني والله العظيم اسماء غريبة، ما كان اسمه قميص او بلوزة. مش عارفة الاسماء اللي طالعين لنا فيها دي. اللهم صل على النبي. كان ب 165. تمام. الشنطة دي برضو كان ب 300 وكام، 320 تقريبا. الشنطة دي كانت بتاعت جنى. لكن الكوتشي ده بتاع يمنى كان ب100، 150 جنيه او 140 جنيه. ده كان يعتبر ارخص حاجة، هو وكوتشي بتاع جنى. ده بقى يمنى وجنى انا جبت لهم البناطيل دي. البنطلون من ده عامل 150 تقريبا. انا ما عدتش فاكره والله قوي، لان في حاجات انا جايباها على مراحل يعني. فكنت اول ما جبت الحاجات بتاعت يارا وبتاعت يمنى وجنى، فحاجتهم فات عليها وقت برضه، فانا نسيت بصراحه. انا جبت لكل واحده منهم بنطلون من ده. البناطيل دي بتبقى جامده شويه تستحمل لو يعني عيالك شقيين وكده. هو البناطيل دي اللي بتستحمل شويه، ولو ان يمنى الله يهديها يا رب، لو البناطيل ده حتى ما بتعملش معاها حاجه يعني بتتقطع منها برضه. وجبت البولو ده كان ب 120 جنيه. انا جبت اليمنى وجنى زي بعض، كل واحده بنطلون من ده وبولو زي ده. هو البنطلون ده انا مش عارفه خامته، هو مش جينز. بس ما تفهمش، هي الخانه تخينه كده. والشرابات بقى والحاجات بتاعه البنات وكده. استنوا بقى عشان تشوفوا جبت لهم شويه حاجات كده عشان خاطر السندوتشات وحاجه المدارس. يعني نفرح برضو العيال بقى، يعني اول اسبوع حتى كده نفرحهم بشويه حاجات حلوه كده للمدارس. ده الكوتش ده كان بتاع جنى، يا حبه الكوتش اللي هو بتلبس بسهوله ده. يعني ده كمان مش محتاج لا شراب ولا كلام من ده. ده كان ب 120 جنيه الكوتشي ده. وده حاجه جنى بالظبط زي حاجه يمنى. انما البنات الكبار حاجتهم طبعا مختلفه. وبنطلون ياسمين انا مش عارفه، يعني في حاجات انا ما صورتهاش اصلا، في حاجات مش عارفه عينينها، وفي حاجات كده. يعني شنطه يارا برضو ما صورتهاش.
دي بتاعت يمنى. برضو كانت ب 300 وي 300 وايه مش فاكره بالظبط، بس كانت ب 300 وايه. دي كانت شكلها شيك قوي حلوه بصراحه. ايه شنطتك لونها اخضر يعني والله العظيم رأفة يا جماعة بأولياء الأمور، أقسم بالله الحاجة يعني. الله يكون في عون الناس بصراحة، الله يكون في عون الناس. شفت السوستة اللي من ورا دي؟ دي حلوة أوي، عجبتني السوستة دي، سوستة سرية كده، بتبقى في ظهر الشنطة كده ما تبانش أوي. والأزاز النجدي بقى واللانش بوكسات دي، كانت الإزازة من دول ب5 جنيه، أنا كنت جايبة 3 مع بعض ب15 جنيه. هما كانوا في كيس أصلا مع بعضهم كده، بس طلعت واحده للنعناع. كده كده ياسمين جابت واحده تانية، فايه طلعت واحده للنعناع. ويارا ما مش هتاخد طبعا ازاز من دي طبعا، يعني ايه ما عادش صغير. واصلا انا بيني وبينكم يعني الازاز دي والله ملهاش اي 30 لازمه. هما بياخدوها اول يومين 3 وبتبل الكتب وتعمل ويسيبوها وياخدوا الازاز العاديه. بس هما بقى ايه يعني لازم كل سنه نجيب الازاز واللانش بوكسات. انا عايزه اقول لكم انا بقى عندي كميه لانش بوكسات والله العظيم، بس هنفرح العيال بقى وخلاص. انا ما جبتش غير للصغيرين بس، انما يارا وياسمين طبعا مش هياخدوا في لانش بوكس طبعا. اه ده كان بتاع يمنى، والصغير اللي هو على شكل الكيت ده كان بتاع جنى. اللهم صل على النبي، صلوا على النبي يا جماعه، صلوا على النبي. ودي مقلمه برضو كانت بتاعه يمنى، دي كانت ب15 جنيه. اللهم صل على النبي. انا بصور من غير نفس الواحد ملسوع في الاسعار دي والله العظيم. في حاجات كتير والله ما اتصورت، وحاجات ما طلعتهاش اصلا. الشنطه دي بقى كانت كشاكيل بقى، على كريس، على كذا دستة اقلام، اللي هو الاقلام اللي هي اسمها ايه يا بت، الاقلام اللي هي الجف دي، والاقلام الرصاص والاساتيك والحاجات دي كلها طبعا كله بيجيب في الوقت ده. هنا بقى حبيت كده ادلعهم، قلت بقى ايه اول اسبوع كده في المدارس ندلعهم شويه. جبت لهم اللي هو علبة النوتيلا دي، وجبت علبة جبنة مثلثات، علبة واحدة بس ماشي، وأول يوم بس فاللي هم ما تاخدوش على كده. وجبت برطمان مربى، وجبت لهم الجبن دي. تمام. طبعا التونه ده مش هياخدوها، بس انا كنت بشتري كده كده حاجات، فانا ايه جبت تونه بقى وجبت زيت وسمنه. انا عايزه اقول لكم عرض السمنه ده يا جماعه، العرض ده اللي هي ايوه دي بقى العلبه اللي في ايديا دي كريستال، دي كيلو يعني. هو اصلا الكيلو السمنه بره السايب ب70 جنيه، دي في العلبه ومحفوظه وانضف وكل حاجه برضو ب70 جنيه. فانا بصراحه قلت يا ريتني كنت جبت 2 من دول. لقيت التانية دي بقى روابي بقى، انا عاجبني روابي، بحب روابي. العلبة دي ب50 جنيه، بس طبعا دي مش كيلو يعني صافي. دي بتبقى 750، انما اللي هي الكريستال دي كيلو. انا وزنتها على الميزان لقيتها كيلو و100 جرام كمان. ال 100 جرام قولي الصفيحة مثلا او العلبة. فهي حلوة قوي بصراحة. فقلت يا ريتني كنت جبت كمان واحدة، بس خير بقى. وجبت لهم حلاوه بقى، وجبت جبنه رومي وحاجات من دي، وازازه الزيت من دول اسمها ريفال تقريبا، كانت الازازه ب50 جنيه. الحاجات دي انا جايباها من جمعيه يا جماعه، مش المحلات والسوبر ماركت لا. كنت جايباها من جمعيه. وكنت جايبه كمان كيس ستريبس، بس احنا بألف هنا العيال كلوا بقى، طبخناه يعني وعملناه. كان برضو ب150 جنيه. كان كيس الستريبس ده كان كيلو برضو، كنت جايباه من بره كان ب210. شوف الفرق. انا وكنت اللي انا جايباه ب150 كان ماركه كوكي، بس بصراحه هما العيال ما حبوش زي التاني، مش عارفه ليه. التاني ده ما كانلوش ماركه اساسا، كان كيس ابيض كبير كده كيلو وخلاص، كان ب210. انما اللي احنا جبناه التاني ده اللي هو من الجمعيه كان كيلو، كان ماركه كوكي. بس العيال مش عارفه السميت اللي على الاستريبس والخلطه على الاستريبس دي كتير قوي. وتوك بقى وحاجات. ويلا كل سنه وانتم طيبين، وحط لي كده لايك للفيديو.